فيلمنا بيبدأ مع توماس اللي بيصحى وبيلاقي نفسه طالع في أسانسير حديد، وبيكون مش عارف هو فين ولا الأسانسير طالع فين، وبيطلع الأسانسير بسرعة كبيرة وبيقف فجأة، وبيلاقي مجموعة من الشباب بيفتحوا الباب من فوق، وجالي بيبصله وبيشدوا بره الأسانسير وبيحدفوا على الأرض، وبيتجمعوا كلهم حواليه، فبيقوم يجري منهم بس بيكتشف إن المكان كله متحوط بسور ضخم جدا. بعدها بياخدوه وبيحبسوه في السجن اللي هم عاملينه، وبيجي قلبي وبيطلعه وبيفتح له الباب وبيسأله عن هويته، بس توماس بيبقى فاقد الذاكرة ومش فاكر أي حاجة، وبيقول له قلبي إن ده طبيعي وإن كلهم لما وصلوا المكان ده ما كانوش فاكرين أي حاجة من حياتهم، وبيطلعوا من السجن وبياخده عشان يعرفوا على المكان كويس، وبيوريه إزاي الناس اللي موجودة في المكان بيزرعوا وبيبنوا البيوت بتاعتهم، وبيقول له إن كل شهر الأسانسير واللي بيسموه الصندوق بيجيب لهم شخص جديد وكل اللي بيحتاجوه من المؤن، ومحدش منهم يعرف مين اللي جابه هنا، وبيعرفوا على قائد تاني اسمه نيوت، وبيلاحظ توماس إن في فتحة في الجدار العملاق، فبيحذروا قلبي إنها خطر وممنوع أي حد يخرج منها. وبعدها الولد تشاك بيساعده وبيجهز له مكان ينام فيه، فبيروح توماس وبيقرب من الفتحة وبيلاقي 2 بيجروا جايين منها، وبيقول له تشاك إن ممنوع أي حد يدخل الفتحة دي غير العدائين بس، فبيتحرك ناحية الفتحة عشان يستكشفها، بس بيجري عليه جالي بسرعة وبيزقه وبيمنعه إنه يقرب لها، وبيتجمعوا كلهم عشان يفهمونه ده خطر على حياته، فبيلاقي صوت جاي من الفتحة والباب بيقفل لوحده، وبيقول له جالي إن المرة الجاية هيسيبه يخرج براحته. وبالليل بيشرح نيوت لتوماس إن العدائين بقالهم 3 سنين بيرسموا خرايط للمتاهة، وبيسمعوا صوت عالي جاي حواليهم، وبيقول له نيوت إن ده صوت المتاهة اللي بتتغير كل يوم، وعشان كده مش عارفين يخرجوا منها، وبيقول له إنه في وحوش في المتاهة اسمهم الجريفرز، ودول بيقتلوا أي حد بيتوه فيها ومش بيلحق يرجع قبل الباب ما يقفل، وإنهم مش عارفين شكلهم عامل إزاي لأن كل اللي شافهم مات حتى قبل ما يرجع يوصف شكلهم. فبيقول له توماس إنه عايز يبقى من العدائين، لكن بيلاقي جالي من وراه جاي بيقول له يتحداه في اللعبة اللي بيلعبوها، والقوانين بتكون إنه يفضل في الدايرة اللي جوه الأرض ولو خرج منها يخسر. وفي البداية جالي بيكسبه بكل سهولة وبيرميه بره الدايرة، بس في آخر مرة توماس بيستخدم قوة جالي ضده وبيخرجه بره الدايرة، وده اللي بيخلي جالي يتعصب ويضرب توماس ويوقعه بره، فبتتخبط راسه في الأرض جامد، وفجأة بيفتكر إن اسمه توماس وبيحتفل بيه باقي الشباب وبيرحبوا بيه. بعدها بيجي وقت النوم وبيناموا، وتاني يوم الصبح بيجيله قلبي وبيصحيه عشان ياخده في جولة، وبيروح معاه للجدار اللي بيكون منحوت عليه أساميهم كلهم، وبيلاحظ إن في أسامي مشطوب عليها ودول اللي كانوا معاهم وماتوا، وقلبي بيخليه يحفر اسمه على الجدار معاهم. وبعدها بيروح لنيوت عشان يساعده في الزراعة، وبيقترح عليه إنهم يتسلقوا الجدار، بس بيقول له نيوت إن كل اللي بيفكر فيه دلوقتي هم جربوه فشلوا، وبيطلب منه إنه يروح يجمع سماد عشان الزرع. فبيروح الغابة وبيدخل بين الأشجار، وفجأة بين بيظهر جنبه وبينط عليه وبيحاول يقتله، فتوماس بيمسك جمجمة حيوان جنبه وبيضربه بيها على راسه عشان يبعده، وبيجري عشان يرجع للمجموعة تاني. ولما بيوصل نيوت بيضرب بين وبيمسكوه كلهم، وتوماس بيقول لهم انه هجم عليه من غير ما يعمل له حاجة، فبيكتفوا كلهم بين على الارض وبيرفعوا التيشيرت بتاعه عشان يلاقوا اثر لدغة على بطنه، وبيوضح له قلبي انه تعرض لهجوم من الجريفر وهيتحول لشخص عدواني. وبالليل قبل ما البوابة ما تقفل بيطردوه بالعافية ناحية المتاهة، والبوابة ابتدت تقفل فما كانش قدامه حل غير انه يستسلم، وبيروح جالي عشان يشطب اسم بين من على الحيطة زي الباقي، وبيرجعوا كلهم يناموا. وبيدخل توماس في حلم وبيشوف فيه واحدة في معمل، وبيقوم مغضوب من النوم عشان يلاقي قلبي ومينو خرجوا للمتاهة، فبيسألهم ليه قلبي دخل المتاهة وهو مش عداء، وبيقول له نيوت ان قلبي من اوائل الناس اللي وصلت المكان ده وانه اكتر واحد فاهم اللي بيعمله. وبيتجمعوا كلهم عند البوابة مستنيين العدائين لما يرجعوا عشان بيكونوا اتأخروا والبوابة قربت تقفل. ولما بتبدأ البوابة تقفل بيشوف توماس مينو وهو شايل قلبي المصاب، وبيفضلوا يستعجلوهم قبل البوابة ما تقفل عليهم، بس مينو بيكون لسه بعيد عنهم ومش قادر يوصل لهم. وفجأة بيجري توماس ناحيتهم عشان يساعدهم، بس باب المتاهة بيقفل عليهم وبيتحبسوا جوه، وبيروح لقلبي اللي بيكون اتعرض للدغة وفقد الوعي، فبيشيلوا قلبي هما الاتنين وبيفكروا ازاي يهربوا من الجريفرز، وبيحاولوا يخبوا قلبي وبيرفعوه على الحيطة قبل ما الجريفر يوصل لهم. وبيلاحظ مينو ان في جريفر جنبهم بخطوات، فبيخاف وبيسيب توماس لوحده وبيجري، وبيحاول توماس انه يستخبى تحت الحيطة وهو ماسك الحبل، وبيظهر الجريفر وبيكون رجليه حديدية لما بيعدي جنبه، وبعدها بيربط توماس الحبل في الحيطة عشان يحمي قلبي، وبيستخبى تاني لما الجريفر بيرجع، وبيبدأ يهرب بس بيلاقي مادة لزجة نزلت على كتفه، وبيبص فوق فبيلاقي الجريفر فوق منه وبيبدأ يهاجمه، فبيهرب منه توماس وبيجري منه وبيتسلق الزرع اللي على الحيطة، وبيقدر انه يخلي الجريفر يشبك في الزرع وبيشل حركته. وبيلاقي مينو قدامه بيعرفوا ان المتاهة هتتغير ولازم يهربوا
دلوقتي، لكن توماس بيقف مرة واحدة وبيخلي الجريفر يشوفه عشان يجري عليه، فبيجري منه توماس وبيخلي الحيطة تقفل عليه وبتموته، وبيقدروا يعيشوا كده لتاني يوم بعد ما تخلصوا منه. وتاني يوم لما المتاهة فتحت بيكون تشاك مستنيهم على أمل إنهم لسه عايشين، وبيقولوا له إنهم أكيد ماتوا خلاص وفقدوا الأمل، بس بيتفاجئوا لما بيشوفوا توماس ومينو شايلين قلبي وراجعين بيه، ومينو بيقول لهم إن توماس قتل جريفر من الوحوش. وبيعملوا اجتماع طارئ بقيادة جالي اللي بيكون متضايق إن توماس كسر القواعد بتاعتهم وبيطالب إنه يتعاقب، بس كلهم بيكونوا متعاطفين مع توماس، وبيقول له مينو إنه أشجع شخص قابله في حياته وإنه الوحيد اللي قرر يساعدهم، وبيطلب منه إنه يعين توماس عداء معاهم. بس فجأة بيسمعوا صوت الصندوق طالع تاني، وبيستغربوا إن المرة دي الصندوق وصل قبل ميعاده، فبيجروا كلهم عليه، ولما بيفتحوه بيلاقوا جواه بنت مغمى عليها وفي ايديها ورقة مكتوب فيها انها الشخص الاخير، وقامت مرة واحدة وقالت اسم توماس قبل ما يغمى عليها تاني. بعدها بيسأل نيوت توماس اذا كان يعرفها، بس بيقوله انه ما يعرفهاش، وبيقلقوا من ان الصندوق مش هيبعت لهم امدادات تاني. فبيقرر توماس انه يرجع المتاهة، وبيروح معاه مينو وبيجيب معاه شباب عشان يساعدوهم انهم يلاقوا حاجة جديدة، وبيدخلوا المتاهة تاني وبيروحوا للجريفر اللي اتقتل، وبيسحبوا رجليه فبيلاقوا جهاز متركب فيها وبيكون مكتوب عليه رقم 7، وبيرجعوا بيه للغابة وبيلاقوا ان الحروف اللي مكتوبة على الجهاز هي نفس الحروف اللي مكتوبة على الصندوق اللي بيجيلهم. وجالي بيعترض تاني وبيطلب منهم انهم يعاقبوا توماس على كسره للقوانين، وعشان يرضي نيوت بيقرر انه يحبس توماس ليلة في الحفرة، بس بيقول لهم انه من بكرة هيبقى عداء رسمي. وقبل ما يتحبس بياخدوا مينو عشان يوريه مقر العدائين، وبيوريه المجسم اللي صمموه للمتاهة، وبيقول له انهم رسموا المتاهة كلها بس لحد دلوقتي مش لاقيين اي مخرج، وان قلبي قرر انه ما يعرفش حد من المجموعة بالكلام ده عشان ما يفقدوش الامل انهم يخرجوا. وبيشرح له ان المتاهة متقسمة ل8 اقسام بالارقام من 1 ل8، وكل ليلة المتاهة بتتغير فيها بتتفتح بوابة مختلفة عن اللي قبلها، وان امبارح كان القسم السابع هو اللي مفتوح، عشان كده الجريفر اللي قتلوه كان رقمه 7. بس بيقاطعهم تشاك وبيقول لهم ان البنت صحيت، فبيروحوا معاه وبيلاقوها واقفة على برج المراقبة وبتفضل تحدف عليهم طوب، فبيقول لها توماس انه عايز يتكلم معاها، وبيطلع لها فبيلاقيها ماسكة سكينة وخايفة منه، وبتقول له ان اسمها تريزا، ولما بيعرفها على نفسه بتقول له انها مش فاكراه، وبيشرح لها توماس ان كلهم صحي ومش فاكرين حاجة، وانه كمان بيشوفها في احلامه، وبيبقى فاكر ان في واحدة في الحلم بتقول جملة ان ويكد طيبين، وبتطلع له انبوبتين من جيبها وبيكون مكتوب عليهم ويكد، وبتقول له انها لقيتهم معاها. وبيفكر توماس ان المادة اللي في الانبوبة دي ممكن تعالج قلبي، وبالليل بيقترح عليهم حقن قلبي بالمادة اللي معاها، فبيكتفوا قلبي وبيدوله الحقنة وبيغمى عليه تاني، وبياخد جالي توماس وبيوديه الحفرة اللي المفروض يقضي فيها ليلة، وبيجيب له تشاك الاكل وبيوري له لعبة وبيقول له انها تقريبا من اهله، وبيوعدوا توماس انهم هيلاقوا طريقة يهربوا منها من المتاهة، وبيديله تشاك اللعبة وبيقول له لو لقى اهله في يوم من الايام يديها لهم، فبيديها له توماس تاني وبيقول له انهم كلهم هيخرجوا وهو بنفسه اللي هيديها لهم. وتاني يوم بيدخل مينو وتوماس المتاهة عشان يلاقوا ان القسم السابع لسه ما اتغيرش، وبيستغرب مينو عشان مش المفروض ان القسم ده اللي يتفتح، وبيلاقوا ان الجهاز اللي معاهم بيعمل صوت، فبيمشوا ورا صوت الجهاز اللي بيفضل يزيد كل ما يقربوا كأنه بيرشدهم على الطريق الصح، لحد ما بيوصلوا لبوابة كبيرة والصوت اللي في الجهاز بيقف وبيتحول اللون الأحمر اللي عليه الأخضر، وبتتفتح البوابة وبيكون مكان محدش اكتشفه قبل كده، فبيدخلوا وبيوصلوا لنفق جوه وبيطلع منه ليزر وبيبدأ يقفل عليهم تاني، لأن البوابة لقت إن في جسم مش المفروض يبقى موجود في المكان ده، وإن المفروض ده مكان الجريفر اللي مات، فبيجروا وبيخرجوا منها تاني وبيقدروا يهربوا من المكان اللي بيتغير لحد ما بيقدروا يرجعوا للغابة تاني. ولما بيرجعوا بيقولوا لهم إنهم لقوا ممر جديد وإن ده ممكن يكون طريقهم للخروج من المتاهة، وجالي بيتعصب ومش بيكون عاجبه اللي هم بيعملوه، بس تيجي تريسا وبتقول لهم إن قلبي فاق، فبيروحوا له وبيلاقوه اتعالج من لدغة الجريفر، وبيقول لهم انه افتكر كل حاجة وان مفيش مخرج من المتاهة وكلهم هيموتوا فيها، وان توماس كان شغال مع ويكد وانه كمان كان المفضل عندهم. فبيسمعوا دوشة وحركة غريبة بره، فبيطلعوا بيلاقوا المجموعة كلها بتجري، وبيكتشفوا ان باب المتاهة ما قفلش وان باقي الابواب بدأت انها تتفتح كمان من كل الاتجاهات، والجريفر بيظهروا قدامهم وبيهجموا عليهم، فبيجروا كلهم عشان يحاولوا يستخبوا منهم في الغابة، وتوماس بيروح مع مجموعة منهم وبيستخبوا في الزرع، بس الجريفرز بيقتلوا واحد منهم فبيجروا منه تاني في الغابة عشان يستخبوا في مكان تاني. ولما بيعترضهم جريفر تاني تريزا بترمي عليه نار وبتولع فيه، وبيجروا
وبيجروا كلهم عشان يستخبوا في قاعة الاجتماعات. وبيطلع الجريفر فوق القاعة وبيهجم عليها وبيكسرها وبيشد تشاك ناحيته، بس بيمسكوا توماس ومين وبيشدوه عليهم لحد ما بيتدخل قلبي وبيكسر دراع الجريفر وبيبعدوا عنهم، بس بيرجع تاني وبيشد قلبي وبيحاول توماس يمسكه بس بيفشل وبياخدوا الجريفر. وبعدها بيختفوا الجريفرز كلهم وبيروح جالي لتوماس وبيضربه وبيتهموا ان هو السبب في كل اللي حصل لهم، وبيقول لهم ان قلبي قال انه واحد من اللي خاطفينهم. فبيفتكر توماس انه ممكن يكون السبب فعلا، وبيمسك دراع الجريفر اللي قلبي قطعه وبيقرر انه يطعن نفسه بيها وبيقع على الارض. وبيشوف نفس الحلم في المعمل وبيشوف ان في كذا واحد منهم كانوا معاه في المؤسسة وكانوا بيشوفوا الناس بتموت قدامهم، ولما اعترضوا تم نفيهم معاهم في الغابة. ولما بيفوق بيكون هو وتريزا جوه الحفرة، ونيوت بيقول له ان جالي بقى هو المسيطر على الغابة دلوقتي وخلى كل الناس تسمع كلامه، واي حد هيعارضه هيطرد في المتاهة مع توماس. وبيبدأ توماس يقول لهم انهم مش في غابة ولا سجن زي ما هم فاكرين، وانهم في اختبار من ويكد، وانهم كانوا محبوسين في المعمل بتاعهم من وهم صغيرين وكانوا بيعملوا عليهم تجارب لحد ما عددهم بدأ يقل في المعمل عشان ويكد كانت بتبعتهم للمتاهة. وهو وتريزا كانوا موظفين في ويكد نفسها وكانوا هم السبب في اللي بيحصل في الباقي، ولما اعترضوا على اللي بيعملوه ويكد نفوهم في المتاهة كعقاب ليهم. فبيقطعوا نيوت وبيقول له مش مهم كانوا ايه، والمهم دلوقتي انهم يلاقوا مخرج من المتاهة. وبيقول له ان جالي ناوي يخرجهم للمتاهة عشان الجريفرز يخلصوا عليهم، على امل ان ده ممكن يرجع الامور زي ما كانت وتتقفل بوابة المتاهة تاني. وبعدها توماس بيكون عامل نفسه تعبان ومش قادر يمشي لحد ما بيوصل قريب من البوابة وبيقوم يضرب اللي ماسكينه، وفجأة كلهم بيبقوا ضد جالي وبيقولوا له انهم مش هينفع يفضلوا عايشين في الغابة ولازم يطلعوا المتاهة ويلاقوا طريق للخروج منها. وبينجح توماس انه يقنع عدد كبير منهم وبينضموا ليه، وبيعرض على جالي انه ينضم معاهم بس بيرفض. وبيخرج توماس هو واللي انضموا معاه للمتاهة تاني وبيوصلوا للقسم السابع وبيلاقوا هناك جريفر اللي بيكون بيحمي البوابة، وبيهجموا كلهم عليه مرة واحدة وبيقدروا انهم يقتلوه ويتخلصوا منه. وبتقطع تريزا رجله عشان ياخد شاك الجهاز اللي فيها، لكن بيظهر عدد كبير من الجريفرز مرة واحدة وبيجروا وراهم، وبتروح تريزا وتشاك وبيفتحوا البوابة عشان يدخلوا منها، وبيجري عليهم باقي المجموعة عشان يدخلوا معاهم. وبتنزل البوابة على جريفر منهم وبتخلص عليه، وبيمشوا في ممر طويل وبيلاقوا باب مكتوب عليه المخرج، فبيدخلوا منه وبيلاقوا كل العلماء اللي فيه مقتولين. وبيوصلوا لغرفة المراقبة وبيلاقوا انهم كانوا متراقبين بكاميرات طول الوقت ده. فتوماس بيشغل فيديو وبتظهر فيه دكتورة إيفا اللي بتقدم نفسها كمدير قسم العمليات في الحماية من الكوارث العالمية، وإنها بتسجل الفيديو ده للمجموعة اللي قدرت تعدي اختبار المتاهة، وده كان اختبار للتأكد من قدرتهم على التعايش في العالم الجديد، وده عشان العالم القديم اتحرق من الشمس واغلبيه السكان اللي فيه ماتوا، وده اللي خلق فيروس بيأثر على المخ. بس اكتشفوا ان الجيل الجديد هو اللي قادر على الفيروس، وان كل اللي كانوا هم فيه كانت تجربه لدراسه الفيروس وعلاجه عليهم ولدراسه طريقه تفكيرهم وازاي الجيل ده هو اللي قادر يحارب الفيروس. وبتقول لهم ايفا انهم لما يشوفوا الفيديو ده هتكون هي انتحرت، وبتطلع مسدس وبتضرب نفسها بالنار قدامهم، وبيبصوا وراهم فبيلاقوها واقعه وميته فعلا. وبيتفتح الباب اللي وراهم، وقبل ما يخرجوا منه بيلاقوا ان جالي واقف وراهم ومعاه مسدس وبيكون ملدوغ، وبيعترضهم وبيمنعهم من الخروج. فبيضربوا مينو برمح في صدره عشان يقتله، لكن بتخرج رصاصة من مسدس جالي وبتيجي في صدر تشاك اللي واقف قصادها، وبيموت تشاك بين ايدين توماس. وبيلاقوا الشرطة جاية عشان تنقذهم، فبيخرجوا وبيلاقوا نفسهم في صحراء كبيرة، وبيركبوا معاهم الطيارة وبيشوفوا شكل المتاهة من فوق عامل ازاي. وبتكون ايفا لسه عايشة وبتمسح الدم المزيف اللي على راسها، وبيتضح ان فيديو موتها كان تمثيلية هي عاملاها. وبتجتمع مع ويكد عشان يبدأوا المرحلة التانية من التجارب عليهم، وبيظهر شكل العالم وقتها وهو متدمر فعلا. بعد ما نجح توماس واصحابه انهم يهربوا من المتاهة، بيكونوا في الطيارة ورايحين لمنشأة سكورش، وبيضرب الجنود نار على الاشخاص المصابين بالفيروس اللي انتشر اللي بيكون اسمهم الكرانك، وبيدخلوا الاشخاص اللي نجحوا في اختبار المتاهة للمنشأة. وبيقابلهم جينسن مدير سكورش وبيتعرف عليهم وبيعرفهم على نفسه، وبيقول لهم ان سكورش مكان آمن ليهم لحد ما ينقلوهم لمكان بعيد عن ويكد اللي بيكونوا مستهدفينهم عشان هم الوحيدين اللي قدروا ينجوا من الفيروس. وبياخدهم عشان يعملوا الكشف الطبي، وبياخدوا منهم
منهم عينات دم عشان يحللوها، وتوماس بيشوف تريزا ماشية مع الدكتورة المسؤولة عنها. بعدها بيطلب جينسن انهم يجيبوا له توماس عشان يتكلم معاه لوحدهم، وبيسأله يعرف ايه عن ويكد، ودي المنظمة اللي بتكون خطفتهم وحطتهم في اختبار المتاهة. وبيقول له توماس انه كان شغال مع ويكد في الاول، بس هم غدروا بيه وودوه للمتاهة لما تعاطف مع الاشخاص اللي كانوا بيعملوا عليهم التجارب. وبعد ما بيخلص جينسن تحقيق معاه بيسمح له انه يروح قاعة الاكل، وبيلاقي هناك اشخاص كتير، وبيعرف من صحابه ان كل اللي موجودين كانوا محبوسين في متاهة زيهم بالظبط، ودول اللي قدروا يهربوا من المتاهات وسكورش انقذتهم برضه. وكانوا بيتكلموا على اقدم واحد موجود هناك وهو إيريس، اللي المتاهة بتاعته كانت كلها بنات وهو الولد الوحيد، بس بيكون قاعد لوحده ومش بيتكلم مع حد وشكله انطوائي. فبيدخل جينسن عليهم ومعاه الحراس بتوعه، وبيبدأ ينادي على اسامي اشخاص من القاعة، وبيقول لهم اللي اسمه هيتندى هيروح في مكان اسمه المزرعة، وهناك هيهيئوا للحياة الجديدة بره سكورش. وبيشوف توماس تريزا ماشية مع الدكتورة الخاصة بتاعتها، فبيقوم عشان يروح لها، بس الحارس بيمنعه وبيقول له انها هتخضع لكشف اضافي. وبعد ما بيخلصوا اكل بيتوزعوا على الاوض بتاعتهم عشان يناموا، وبيناموا على طول من التعب. لكن توماس بيكون قلقان على تريزا ومش بيعرف ينام، وبيسمع صوت جاي من فتحات التهوية، وبيكون إيريس اللي بيقول له ما يعملش صوت ويجي معاه بكل هدوء عشان يوريه حاجة غريبة. وبيدخلوا من فتحة التهوية عشان يشوف الدكتورة بتاعة تريزا اللي بتكون داخلة المختبر ومعاها شخص على سرير متحرك. وبيقول له إيريس انه ما يعرفش بيعملوا ايه جوه في المختبر عشان فتحات التهوية بتكون اخرها هنا ومش موجودة جوه. وبيقول له ان كل اللي بيدخل المختبر ما بيرجعش تاني، فبيرجعوا تاني على الاوض بتاعتهم قبل ما حد ما يشوفهم بسرعة. وتاني يوم بيجي جينسن وبينادي على اسماء اشخاص تانيين عشان ياخدهم للمزرعة، وبيكون توماس قاعد وبيحكي لاصحابه على كل اللي شافه امبارح، وبيكون عايز يعرف ايه اللي بيحصل للناس اللي بياخدوهم، وبيحاول يعدي من الباب اللي عليه الحراس بس مش بيعرف، فبيتخانق مع الحارس عشان يسرق منه المفتاح وبيعرف ياخده. ولما بيروح الأوضة بيقول لهم انه هيروح يشوف ايه اللي بيحصل في المختبر ده، وبيقول لهم يداروا عليه لحد ما يرجع لهم تاني. وبيروح مع إيريس من فتحات التهوية عشان يوصلوا للبوابة ويدخلوا المختبر. ولما بيدخلوا بيلاقوا هناك وحوش الجريفرز اللي قتلت صحابهم وكانت بتطاردهم في المتاهة، وان المكان ده هو المصدر اللي بيعملوا فيه الوحوش دي، وده معناه ان سكورش طلعت تبع لمنظمة ويكد. ولما بيكملوا جوه المختبر بيلاقوا كل الشباب اللي كان بيتنده اسمهم متعلقين قدامهم، وبيتم استخراج مادة معينة من جسمهم. وفجأة بيلاقوا جينسن داخل عليهم المختبر وبيستخبوا قبل ما يشوفهم، وبيلاقوه بيتكلم مع الدكتورة إيفا اللي المفروض انها قتلت نفسها زي ما كان موجود في الفيديو اللي شافوه قبل ما يهربوا من المتاهة. وبتقول لجينسن انها محتاجاهم يسرعوا التجارب اكتر، وبتسأله لو في اي اخبار عن المنظمة اللي بتهاجمهم واللي بيكون اسمها الذراع اليمنى، والمفروض ان المنظمة دي موجودة بين الجبال. وبتقول له انها ما عندهاش استعداد تخسر كل اللي وصلوا له لحد دلوقتي. فبيطمنها جينسن وبيقول لها انهم هيشتغلوا على الشباب وهيوصلوا للعلاج في وقت قريب جدا. وبيقفل معاها وبيخرج من المختبر، وبيكون إيريس وتوماس سامعين وشايفين كل اللي حصل، وبيجروا بسرعة على الأوضة عشان يحكوا للباقي عن اللي سمعوه. وبيقول لهم توماس انهم لازم يهربوا من المكان ده بسرعة لانه طلع تبع ويكد. فبيسمعوا كلامه وبيهربوا كلهم من فتحة التهوية، بس إيريس بيقول لهم انه هيروح يعمل حاجة مهمة ويرجع لهم تاني. وفي طريقهم بيقابلوا الدكتورة بتاعة تريزا وبياخدوها معاهم عشان توريهم مكانها، وبيضرب مينو حارس وبيقتله وبياخدوا سلاحه. وبيدخلوا لتريزا عشان ياخدوها معاهم، وبيوصلوا الباب مقفول وبيكون جينسن والحراس وراهم. وبيقول لهم جينسن يسلموا نفسهم عشان مش هيعرفوا يهربوا من المكان، لحد ما بينجح إيريس انه يفتح لهم الباب من الناحية التانية، وبيهربوا منه. وبينجح توماس انه يعدي منه في اخر لحظة قبل ما يقفل تاني. وبيخرجوا من المكان على الصحراء عشان يستخبوا من الحراس اللي وراهم. وبيشرح لهم توماس ان في منظمة او جيش اسمه الذراع اليمنى، ودول بيكونوا ضد ويكد وانهم الامل الوحيد ليهم، فبيدوروا في المكان على اي حاجة تساعدهم. وبيلاقي توماس اسلاك كهرباء، فبيدوروا على مصدر الكهرباء عشان يشغلوها. ولما بيشغل مينو الكهرباء بيتهاجموا من كرانك اللي بيكون مصاب بالفيروس، بس بيقتلوه عشان يبدأ عدد الكرانك يزيد ويهاجمهم اكتر. فبيجري توماس ومينو ناحية الباقي عشان يحذروهم ان المكان مليان كرانك ولازم يهربوا. وبيهربوا منهم، بس بيقدر واحد من الكرانك انه يمسك حد منهم اسمه وينستون وبيعضه، بس بينقذوه بسرعة وبيكملوا في الهروب. وبيستخبوا في مكان آمن لحد تاني يوم، وبيكملوا طريقهم لمنظمة الذراع اليمنى. وبيوصلوا على أعلى نقطة في الصحراء عشان يشوفوا الجبال قدامهم، ورغم انها بتكون بعيدة جدا عليهم بس مش بيكون قدامهم حل تاني. فبيقع وينستون اللي بيكون مش قادر يتحرك وبيغمى عليه، فبيضطروا انهم يجروه وراهم لحد ما بيطلب منهم المسدس عشان يقتل نفسه. وبيقول لهم
انه اتصاب وخلاص هيتحول لكرانك قريب، فبياخد نيوت المسدس وبيديه لوينستون وبيودعوه كلهم قبل ما يسيبوه يمشوا، وبيسمعوا صوت رصاصة اتضربت فبيعرفوا ان وينستون ارتاح وقتل نفسه، وبيكملوا طريقهم ناحية الجبال لحد ما كل الاكل والمية اللي معاهم بتخلص ومش بيلاقوا مكان يقدروا انهم يرتاحوا فيه، فبيقرروا انهم يناموا في الصحراء عشان يقدروا يكملوا تاني يوم. وبيصحى توماس عشان يشوف انوار قدامه، فبيصحي الباقي وبيقول لهم انهم قربوا من المكان خلاص، وبيقول لهم ان في عاصفة رعدية ومش هينفع انهم يفضلوا هنا كتير، فبيجروا كلهم وبيحاولوا يهربوا من العاصفة لحد ما بيوصلوا للمكان اللي فيه الانوار، وبيدخلوا عشان يستخبوا بس بيلاقوا جوه كرانك كتير مربوطين بسلاسل، وبتظهر واحدة وبتقول لهم يمشوا وراها عشان في حد اسمه جورج عايز يقابلهم، فبيمشوا وراها لحد ما بيوصلوا لجورج اللي بيسألهم عن المكان اللي هم رايحينه، فبيقول له توماس انهم كانوا في طريقهم للجبال عشان يوصلوا لمنظمة الذراع اليمنى، فبيضحك جورج وبيقول لهم ان عمرهم ما هيوصلوا لها وكأنهم بيدوروا على شبح، وبيقول لبريندا المساعدة بتاعته تكشف عليهم، وبتلاقي في بصمة على رقبة توماس بتبين انه تبع ويكد، ومعنى كده انه مهم بالنسبة لهم وبيدوروا عليه، وبكده ممكن يبيعوه لويكد ويكسبوا منهم، فبيؤمر بحبسهم وبيعلقوهم من رجليهم لحد ما يشوفوا هيعملوا معاهم ايه. بعدها بيتم الهجوم على المكان من جنود ويكد اللي بيكون معاهم جينسون، وبيحذرهم ان معاهم اشخاص تخصهم، وبيأمرهم يسلموهم بسرعة من غير مقاومة والا هيكون في عواقب كبيرة. فبيروح واحد من رجالة جورج عشان يسلم الشباب لويكد ويخلص، بس بريندا بتقتله قبل ما بيوصل للشباب، وتريزا بتاخد اللاسلكي بتاعه من على الارض، وبيجروا كلهم مع بريندا عشان يهربوا، وجورج بيشغل اغنية وبيقول لهم لازم يهربوا قبل ما الاغنية ما تخلص، وبيروحوا للمبنى اللي جنبهم بس توماس مش بيلحق يهرب معاهم عشان بريندا بتكون رجعت تجيب علبة من الدرج بتاعها، وبيجروا بعدها من المبنى لحد ما اغنية جورج بتخلص والمبنى كله بيتفجر على الجنود اللي بتطاردهم، وبيكون توماس وبريندا نجحوا انهم يهربوا من المكان قبل ما ينفجر، وفي النفق بيقابلوا كرانك حالته متطورة جدا، فبيهربوا منه لحد ما بيوصلوا المبنى مايل قدامهم عشان ينجح توماس انه ينقذ بريندا اللي كانت هتقع وتموت. وفي طريقهم بتقف بريندا وبتكتشف انها اتصابت، وبتقول لتوماس انها هتتحول لكرانك قريب خلاص، وانهم لازم يدوروا على واحد اسمه ماركوس لان جورج هيكون مستنيهم هناك. وبيوصلوا المكان في مبنى كبير وبيسألوا واحد على ماركوس، بس بيقول لهم انه مات وانه هو المسؤول عن المكان دلوقتي، فبيسألوا توماس لو شاف الشباب صحابه، فبيقول له ان اصحابه موجودين جوه القصر بس عشان يدخلوا لازم يشربوا من المشروب بتاعه، وبيديهم الازازة فبيشربوا منها عشان يدخلوا يدوروا على اصحابهم. واول ما بيدخلوا بيبدأوا انهم يدوخوا ويشوفوا هلاوس لحد ما بيغمى عليهم، ولما بيصحى توماس بيلاقي تريزا وباقي اصحابه، وبيكون جورج بيضرب صاحب البيت اللي بيكون ماركوس نفسه عشان يعترف لهم على مكان الذراع اليمنى، لحد ما بيقول لهم ان القاعدة العسكرية بتاعتهم وسط الجبال ومستحيل حد يوصلها على رجله، فبياخدوا منه العربية بتاعته وبيروحوا ناحية الجبال لحد ما بيوصلوا لطريق مقفول وبيكون لازم يكملوا مشي على رجليهم، لكن اول ما بيتحركوا بيتضرب عليهم نار وبيستخبوا في العربيات اللي موجودة، وبيفتكروا ان ماركوس قال لهم على مكان غلط عشان يتقتلوا، وقبل ما جورج يرمي قنبلة عشان يقدروا يهربوا بيظهر بنتين وراهم وبيأمروا جورج انه يسيب القنبلة اللي في ايده، بس بسرعة البنتين بيتعرفوا على إيريس وبيعرفوا انه كان معاهم في نفس المتاهة اللي كانوا فيها، وبيكونوا انضموا لمنظمة الذراع اليمنى بعد ما هربوا من المتاهة، وبيعرف إيريس انهم سونيا وهاريت صحابه، وبيمشوا معاهم عشان يروحوا المقر المنظمة، وبيودوهم لفينس رئيس المنظمة عشان يقابلوه، واول ما بيوصلوا بتتعب بريندا وبيغمى عليها وبيعرفوا انها مصابة، وبيروح فينس عشان يخلص عليها، بس بتجري عليه الدكتورة ماري وبتمنعه من انه يقتلها بعد ما بتتعرف على توماس كويس وبتعرف انه كان شغال مع ويكد، وبتقول له انها اما قابلته قال لها انه مش هيقدر يشتغل مع ويكد اكتر من كده، ومش عايز يشارك في قتل ناس ابرياء ويساعدهم في اللي بيعملوه، وكان بيديها كل المعلومات اللي بيجمعها عن ويكد والمعامل بتاعتها لحد ما اختفى وما بقاش يجيلها اي اخبار عن ويكد، وعرفت ساعتها سبب اختفائه بعد ما ويكد غدرت بيه ورمته للمتاهة، وبتأمرهم ماري انهم ينقلوا بريندا للخيمة بتاعتها عشان تعالجها، وبيروح توماس معاها عشان تكمله انها كانت شغالة مع ويكد هي كمان، وكانوا بيدوروا على علاج للفيروس الجديد اللي انتشر في العالم، وبعد ابحاث كتير نجحت ويكد انها تلاقي علاج مؤقت للفيروس، وده بيكون انزيم بيستخلصوه من دم الشباب اللي بيعملوا عليهم التجارب، وبيكون عنصر قوي بيبطئ انتشار الفيروس في دم الشخص المصاب، ولما ويكد اكتشفت العلاج ده قررت انها تضحي بجيل كامل في سبيل انها تحصل عليه،
وعشان المصل ده ما كانش بيعالج الفيروس، كان بس بيبطئ انتشاره في الجسم. كانت ويكد دايما محتاجة شباب باستمرار عشان ينتجوا أكبر كمية ممكنة منه، وبتمسك الحقنة اللي فيها المصل وبتحقن بيها بريندا عشان تحد من انتشار الفيروس في جسمها، وبيفضلوا جنبها لحد ما بتفوق وحالتها بتتحسن. وتوماس بيشوف جنبها العلبة اللي رجعت تاخدها من الدرج، وبتقوله ان فيها صورة لاخوها اللي كانوا مع بعض في معسكر ويكد قبل ما ينفصلوا عن بعض وما شافوش بعض تاني من ساعتها. فبيطلع توماس من جيبه التمثال الصغير بتاع تشاك اللي كان نفسه يديه لاهله لما يقابلهم تاني، وبيقول لها ان الطفل ده مات عشان ينقذ حياته، وبيسيبها ترتاح عشان يروح لنيوت ومينو اللي بيكونوا فرحانين انهم هيقضوا على ويكد وينتقموا لاصحابهم. وبيلاقي تريزا واقفة في مكان عالي على الجبل، فبيروح لها وبتقول له انها بتفتكر مامتها اللي اتصابت بالفيروس وقتلت نفسها عشان ترتاح من ألم المرض والهلاوس اللي كانت بتشوفها، وان في ملايين غيرها مصابين بالفيروس وبيعانوا، وبتتأسف له على اللي عملته، وبتقول له انها كانت مضطرة انها تضحي بعدد قليل عشان تنقذ باقي العالم. فبيفهم توماس انها بلغت عنهم عن طريق اللاسلكي اللي اخدته قبل ما يهربوا، وبيشوف طيارات جاية ناحيتهم، فبيجري عشان يبلغ صحابه، بس الطيارات بتضرب عليهم صواريخ عشان يقتلوهم. فبيجري توماس على الخيمة بتاعت بريندا عشان ينقذها، بس بيلاقيها مولعة، وبتظهر بريندا من وراه وبيجروا مع جورج عشان يحاولوا ينقذوا الباقي، بس جنود ويكد بيضربوا صحابه بصاع الكهرباء عشان يغمى عليهم كلهم. وبيقول جورج لتوماس يهرب معاهم، بس توماس مش بيوافق انه يسيب صحابه، فبيهرب جورج وبريندا وبيسيبوه لوحده، وبيلاقي جنبه شنطة جورج اللي فيها القنابل، فبيفكر ازاي ينقذ صحابه. بعدها بيسلم نفسه لويكد اللي بتقبض عليه، واول ما بتوصل دكتورة ايفا بتنزل من الطيارة بتاعتها وبتؤمر جينسون انه ينقلهم كلهم للطيارة عشان يكملوا عليهم الابحاث. وبتظهر معاها تريزا اللي كلهم بيكونوا عرفوا انها خاينة، وبتقول لهم ايفا انها عايزة مصلحة الشعب، وان كل اللي بتعمله ده عشان يلاقوا علاج للفيروس. ولما ماري بتقطع كلامها وبتعارضها بيضربها جينسون بالنار وبيقتلها. فبيطلع توماس القنبلة اللي معاه وبيهددهم انه هيفجرها في نفسه وفيهم لو ما سابوهمش يهربوا، ولما مش بيوافقوا يطلقوا سراحهم بيقرر توماس انه يفجر نفسه. وقبل ما يدوس على زرار القنبلة بيلاقوا عربية مصفحة سايقها جورج بتدخل في الطيارة وبتدمرها، وكلهم بيتفرقوا، وبتبدأ ايفا وباقي الحراس يهربوا من الموقع. ولما بيحاول جينسون يقتل توماس وبيهجم عليه، بتكون بريندا واقفة على الجبل بسنايبر وبتضرب جينسون بالنار، وفينس بيروح على الرشاش وبيبدأ يقتل في جنود ويكد. فبيتراجع جنود ويكد للطيارة بتاعتهم عشان يهربوا، وبياخدوا مينو معاهم وبيهربوا من المكان بسرعة. وتاني يوم الصبح بيقرر توماس انه يكمل رحلته لمقر ويكد تاني عشان يحرر مينو وينتقم منهم، وبيقول لهم انهم هيفضلوا في خطر لحد ما يدمروا ويكد كلها. فبيقتنعوا كلهم بكلامه وبيقرروا انهم ينضموا لتوماس وبيروحوا معاه عشان ينقذوا اصحابهم ويدمروا ويكد للابد. بيكون توماس راكب العربية مع فينس وبيجروا ورا القطر اللي فيه الأسرى، وفي الوقت ده بيكون جورج وبريندا في عربية تانية ماشيين جنب القطر عشان يشتتوا حراس القطر ويخلوهم يطلبوا طيارة للمساعدة. وبيوصل توماس لآخر عربية في القطر اللي بيكون فيها الأسرى، وبيطلع عليها هو وفينس عشان يفصلوها عن باقي القطر، واللي المفروض يكون موجود عليها مينو وإيريس اللي اتمسكوا أسرى بعد ما تريزا خانتهم وبلغت ويكد عنهم. في الوقت اللي تريزا خانتهم فيه الدكتورة ماري ماتت، بس قبل ما تموت فكرت توماس انه كان شغال في ويكد قبل ما ينفصل عنهم بسبب التجارب البشعة اللي كانوا بيعملوها على الناس، وفكرته انه سرب كل تجاربهم وكمان اماكنهم لمنظمة الزراعة اليمنى. بعد كده اختفت كل اخبار توماس عشان وقتها هم افقدوا ذاكرته وبعتوه للمتاهة، وقالت له ان علاج الفيروس المنتشر حاليا عبارة عن انزيم بيفرزه الجهاز المناعي اللي موجود في دم شباب الجيل الجديد، وانهم ما يقدروش يصنعوا الانزيم ده في المعامل بتاعتهم، والطريقة الوحيدة للحصول على الانزيم ده هو استخراجه من دم الجيل ده. عشان كده ويكد قررت انها تضحي بمجموعة شباب الجيل الجديد وياخدوهم ويستخرجوا من دمهم الانزيم عشان ينقذوا الناس المصابة بالفيروس. وكان من ضمن الأسرى اللي اخدتهم ويكد مينو وإيريس اللي كانوا في عربية القطر اللي فصلها توماس. وبيقدر جورج انه يستولى على الطيارة اللي طلبوها حراس القطر للدعم، وبيربطوا فيها عربية القطر اللي فيها الأسرى وبيهربوا لمكان آمن بعيد. بعد ما بيوصلوا للمكان اللي هربوا فيه بيفتحوا عربية القطر وبيتفاجئوا ان إيريس بس هو اللي موجود جوه، ومش بيلاقوا مينو معاه. فبيقول لهم إيريس ان مينو كان في عربية تانية غير اللي هو راكب
يركب فيها. فتوماس مش بيستسلم وبيفكر ازاي هينقذ مينو صاحبه اللي اتعرف عليه في المتاهة وبقوا صحاب جدا، بالاخص ان مينو كان من اهم الشخصيات في المتاهة لانه كان عداء وبيحاول يكتشف طريقة للهروب من المتاهة، وكان من الناس اللي ضحت بعمرها عشان هم يعيشوا. فتوماس كان بيكلم إيريس في المكان الآمن اللي هم فيه وبيحاول يفهم منه ايه اللي حصل. وقتها بيكون فينس بيجهز السفينة اللي هيهربوا بيها من الجزيرة هو وكل الموجودين، وبيقول إيريس لتوماس انهم قاعدين يتنقلوا بالقطر من مكان للتاني، وانه سمع انهم متجهين بالقطر لمدينة آمنة تانية ومفيش عليها حد مصاب بالفيروس، وان مينو كان في العربية التانية دي. وهنا بيدخل جورج في الكلام وبيقول لهم ان المدينة دي موجودة بالفعل واسمها المدينة الأخيرة، وكمان تعتبر المركز الرئيسي لشركة ويكت، وان اقتحامها ده هيكون صعب جدا ده لو ما كانش مستحيل. ولكن توماس بيقرر انه يحط خطة لاقتحام المدينة، بس فينس بيعارضه وبيرفض الفكرة بتاعته. واثناء ما هم بيتكلموا بيسمعوا الاخبار في الراديو بتقول ان شركة ويكت بتدور عليهم وبتمشط كل الاماكن عشان تلاقيهم، وعشان كده بيتأكد توماس ان لازم الناس تتحرك وتركب السفينة بدون تأخير قبل ما شركة ويكت تقبض عليهم كلهم. وبيقرر توماس انه يفضل لوحده عشان يروح للمدينة الأخيرة وينقذ صديقه مينو. ولما بيبدأ توماس في التحرك للمدينة بيلاقي صحابه واللي بيكون معاهم نيوت ما ركبوش السفينة ومستنينه عشان يروح معاهم، وبيكون مينو في الوقت ده في المعمل وبيتعمل عليه تجارب عشان يستخرجوا منه الإنزيم المضاد للفيروس، وتريزا بتكون مشرفة على التجارب دي. فبيتحرك توماس وصحابه في اتجاه المدينة وبيوصلوا لنفق طويل ومظلم وبيكون لازم يعدوا منه عشان يقدروا يوصلوا للمدينة. وبيدخلوا بالفعل النفق وبيتحركوا بالراحة بالعربية، بس بيهجم عليهم الكرانك وبيحاولوا يهربوا، لكن العربية بتتقلب منهم وبيتحبسوا جوه النفق مع الكرانك. وفجأة بتظهر بريندا وجورج بعربيتهم وبينقذوهم بالعربية بتاعتهم وبيقدروا يخرجوا من النفق كويسين وبيكملوا طريقهم للمدينة الأخيرة. وفعلا وصلوا المدينة وبقت قدامهم. المدينة محصنة طبعا ومحاوطة بأسوار عالية جدا، وعشان كده بدأوا يخططوا لطريقة يدخلوا بيها المدينة. ولما بيقربوا للمدينة بيكتشفوا ان في ناس كتير عايشين بره وبيطلقوا على نفسهم اسم الثوار، ولكنهم ممنوعين انهم يدخلوا المدينة رغم انهم مش مصابين بالفيروس. وكمان بيكون في طيارات بتراقب اسوار المدينة كويس جدا عشان محدش يقتحمها. وهنا بتتعرف طيارة من طيارات المراقبة على توماس بسبب الشريحة اللي كانت مزروعة فيه وهو في المتاهة، وبسرعة طبعا بيتم التبليغ عنه لمنظمة ويكت. وبيكون في مجموعة من الثوار والقوات اللي عايشين بره المدينة عاملين مظاهرات ضد المدينة، وبيكون من ضمن القوات واحد لابس قناع وبيبص لتوماس جامد وبيحاول يتعرف عليه، لحد ما امن بوابة المدينة بياخدوا تعليمات بضرب النار على كل المتظاهرين. فبيهرب توماس وكل اللي موجودين من الضرب لحد ما بيتقبض عليهم من الراجل اللي كان لابس القناع وبياخدهم في عربية للمخبأ بتاعهم. وبيكتشف توماس واللي معاه ان اللي لابس القناع ده هو جالي، وبيتفاجئ طبعا انه ما ماتش ولسه عايش. وبسرعة بيهجم عليه توماس وبيضربه بسبب انه قتل صديقه تشاك. ولما الاوضاع بتبدأ تهدى بيبدأ جالي يشرح لهم اللي حصل، وقال لهم ان الثوار اللي عايشين بره المدينة الأخيرة دي جت انقذته وانه بقى واحد منهم. وبيعرف جالي من توماس ان مينو محبوس جوه المدينة وانهم هنا عشان ينقذوه. فبيقرر جالي انه يساعدهم وبيقول لهم ان اللي هيعرفهم ازاي يلاقوا طريق يدخلوا بيه المدينة واحد اسمه لورنس، وبيروحوا له على طول وبيلاقوا شكله مشوه جدا بسبب الفيروس. وبيعرض عليه توماس انه يساعدهم في دخول المدينة وفي المقابل هيوفر له الانزيم المضاد للفيروس عشان يعالجه. فبيوافق لورنس وفعلا بيتحرك توماس وجالي وبيكون معاهم نيوت وبيبدأوا يتحركوا من أنفاق المجاري وبيقدروا يدخلوا المدينة وبيحاولوا انهم يتفادوا الحراس هناك عشان محدش يكشفهم. وبيقدروا يطلعوا على سور المدينة وبيكون معاهم تلسكوب وبيقدروا يشوفوا منه مبنى ويكت كويس. وبيقول جالي انه محصن جدا وصعب دخوله. فبيبص توماس من التلسكوب وبيلاقي تريسا جوه المبنى وبيقول له جالي وقتها ان تريسا هي الطريقة الوحيدة اللي هيقدروا يدخلوا بيها المبنى. وبيرجعوا تاني للمخبأ بتاعهم وبيعترض توماس على فكرة جالي وانه مش عايز يدخل تريسا في اي حاجة تانية لانها خانتهم قبل كده. وقتها نيوت بيفتكر ان توماس خايف على تريسا وانه جاي المدينة عشانها مش عشان مينو وبيتعصب عليه جامد، لكنه بيهدى بعد كده وبيخرج بره لوحده. فتوماس بيروح وراه وبيعتذر له نيوت وبيقول له ان اللي حصل ده غصب عني لانه اتصاب بالفيروس وهو اللي بيخليه يعمل كده وما بيتحكمش في اعصابه خالص. وبيكون مينو في الوقت ده في المعمل وشكله مرهق وتعبان جدا، وبتكون تريزا قاعدة معاه وبتقول له ان الانزيم اللي اخدوه منه انزيم قوي وفعال وهيكون في امل لانقاذ البشر من الفيروس. لكن مينو بيتعصب عليها
وبيقول لها انها خاينة وهي السبب في انتشار الفيروس وموت الكل، وبيقدر يسرق منها دبوس من شعرها قبل الحراس ما يدخلوا وينقذوها. وهنا الدكتورة ايفا بتستدعي تريسا وبتقول لها ان المريضة اللي اخدت الانزيم المستخرج من مينو حالتها بقت اسوأ وما اتحسنتش خالص. وبتبدأ الدكتورة ايفا تفقد الامل في علاج الفيروس، وبتقول لجيمس ان الفيروس ملوش علاج وانه بيبدأ يتنقل عن طريق الهواء للناس اللي الجهاز المناعي بتاعهم ضعيف، وقريب كل الناس هتتصاب بالفيروس. وبتنزل تريسا من ويكد عشان تتمشى في المدينة، لكنها بتتفاجئ بوجود توماس وبتمشي وراه بسرعة عشان تلحقه، لكنها بتتعرض للخطف من جالي وبيرجعوا بيها للمخبأ. ولما بيشيلوا الغمامة من عليها بيسألها جالي عن مكان مينو، وبتقوله انه موجود في الدور الثالث تحته هو و28 شاب تانيين، وبيطلب منها جالي انها تساعدهم في الدخول، وكمان بيجبروها انها تشيل الشرايح المزروعة فيهم. وبتشيل منهم الشرايح وبتشوف بريندا وبتلاقي حالتها كويسة رغم انها تعرضت للعض واتصابت بالفيروس. وبتسأل توماس امتى اخر مرة بريندا اخدت الانزيم، وبيقول لها تقريبا من شهر. فبتستغرب تريسا وبتقول له ان ده مستحيل وان المفروض كانت تتحول بسبب الفيروس في مدة الشهر ده. وبتبدأ تقنع توماس ان كده في امل لعلاج الفيروس، لكن توماس مش بيسمح لها تكمل كلامها لانها خانته قبل كده، وبتسرق الضمادة بتاعت دم توماس من غير ما حد ما ياخد باله. بعد كده بيدخلوا المدينة بمساعدة تريسا وهم متنكرين في زي الحراس، وبيحط جالي جهاز تحكم في أنظمة المراقبة للمدينة واللي بيسمح للورنس انه يتحكم في جميع الأجهزة. وبيكمل توماس نزول لمكان مينو وباقي الشباب اللي معاه، لكنه مش بيلاقي مينو معاهم، وبيعرف انه اتنقل للدور ال20 عشان يستخرجوا منه الانزيم تاني. وبيفضل جالي مستني عند الخزنة عشان يفتحها وياخد منها كميات كبيرة من الانزيم اللي محتاجينه. فبيتحرك توماس للجناح التاني من المبنى مع تريسا، وبيتخانقوا قدام الاسانسير بسبب ان تريسا بتقنع توماس انه ينضم ليهم تاني، لحد ما جينسن بيشوفهم وبيوجه المسدس عليهم. فبتزقهم تريسا جوه الاسانسير وبيتقفل الباب عليهم. وتريسا بتقول لجينسن انها عملت معاه خدمة كبيرة، انها جابتهم المبنى وحبستهم فيه، وبتقول له انها عايزاهم عايشين عشان الانزيم. وبتروح تريسا للمعمل بتاعها عشان تعمل ابحاثها على ضمادة الدم اللي اخدتها من توماس. بيبدأ كل الحراس يدوروا على توماس واللي معاه، وبتشتغل اجهزة الانذار، وبيبدأ توماس انه ينده على مينو بصوت عالي عشان يسمعه. وبيفوق مينو وبيسمع الصوت وبيعرف ان توماس موجود، وبيعرف انه بيدور عليه. فبيضرب مينو الدكتور اللي معاه بالدبوس اللي سرقه من تريسا، وبيقدر يهرب وينضم لتوماس. وبيتجمعوا كلهم وبيستخبوا في اوضه، وبيكون الحراس بره الاوضه وبيحاولوا يدخلوا لهم. فبيقرروا في الاخر انهم ينطوا من المبنى على البحيره اللي تحتيهم. ولما بيطلعوا من البحيره بيلاقوا الحراس مستنيينهم تحت، وبيوجهوا الأسلحة عليهم وبيجبروهم إنهم يسلموا نفسهم. وفجأة واحد من الحراس بيقتل كل الحراس اللي موجودين عشان يكتشفوا بعد كده إن هو جالي. وبيستغرب مينو إن جالي لسه عايش، فبيقول له توماس إنه هيفهمه كل حاجة بعدين. وبتكون بريندا مجمعة كل الناس اللي حرروهم في أتوبيس، وبتحاول تهرب من المدينة معاهم، لكن حراس المدينة بيلاحقوها وبيحاولوا يوقفوها لحد ما بتقف في مكان وبتضرب طلقة من المسدس الإشارة بتاعها، وبيكون فوقيها رفعة موجود فيها راي، لحد ما بينزل من الرفعة دي شنكل. فبتربط بريندا شنكل الرفعة في الأتوبيس بسرعة، وبيرفعهم راي وبيخرجهم بره المدينة. وبيرجعوا لورنس تاني لكنهم مش بيلاقوه في المخبأ، وبيعرفوا انه فصل كل الأسلحة اللي في سور المدينة وجمع كل الثوار وراح يقتحم المدينة وفجر نفسه في سور المدينة عشان يسمح للثوار انهم يدخلوا المدينة تاني. وبتسمع تريزا والدكتورة ايفا صوت الانفجار، وبيبدأوا يخلوا المبنى وينقلوا كل سكان المدينة لمكان تاني آمن. بس تريزا بترفض انها تمشي وبتسألها ايفا عن السبب، فبتوريها عينة الدم بتاعة توماس وبتقول لها انها بتهاجم الفيروس وبتقضي عليه تماما، وان العلاج النهائي موجود في دم توماس. وبيستمر توماس في محاولة الهروب من المدينة. في الوقت ده نيوت حالته بتتدهور جامد، والفيروس بيبدأ ينتشر في جسمه كله، وبتتحول المدينة لساحة قتال بين حراس المدينة والثوار، وما بيقدرش توماس انه يتحرك من مكانه. وبيكلم بريندا في اللاسلكي وبيقول لها تهرب هي واللي معاها لانهم مش هيقدروا يرجعوا تاني. وبتشوف بريندا ساعتها الطيارة اللي جورج سرقها لما كانوا عند القطر، وبتبلغ توماس انهم هيجوله عشان ينقذوه، وبتقول له انه يستناهم في اقرب مكان واسع جنبه. فبيبدأ توماس في التحرك لمكان اقرب، بس نيوت كان بيبدأ يتحول بسبب الفيروس خلاص، وبيطلب منهم انهم يسيبوه يتحركوا من غيره، لكن توماس بيرفض وبيفضل معاه. وبتوصل بريندا بالطيارة وبيجري بسرعة مينو للطيارة عشان يجيب الانزيم لنيوت،
وبيسند توماس نيوت عشان يقربوا للطيارة. وهم في الطريق بيسمع توماس في السماعات بتاعة المدينة صوت تريزا وهي بتكلمه وتقوله ان الانزيم وعلاج الفيروس موجود في دمه وان هو الامل الوحيد لانقاذ العالم. بس بيكون نيوت اتحول كليا وبيهجم على توماس وبيبدأ القتال بينهم، وبيمسك نيوت سكينة وبيحاول يقتل توماس بيها، لكن توماس بيلف السكينة وبيطعن نيوت وبيموت قبل ما ينقذه. وبتوصل بريندا ومعاها الانزيم عشان تنقذ نيوت، لكن بتلاقي نيوت ميت وتوماس بيعيط. بيرجع توماس تاني لشركة ويكد وبيلاقي ايفا هناك مستنياه، وبيسألها توماس اذا كان العلاج موجود في دمه فعلا، وبتأكد له ان العلاج موجود في دمه وهو الوحيد اللي يقدر ينقذ كل الناس دي. وفجأة بتتضرب ايفا بالرصاص من جينسن وبتموت، وبيخدر توماس وبياخدوا المعمل عند تريسا. بيفوق توماس وبيلاقي تريسا بتاخد عينات من دمه عشان تستخرج منه الانزيم، وبيكون جينسن واقف جنبه وبيقول له انه هيبقى الوحيد المتحكم في العالم، وانه هيختار مين يعيش ومين يموت بعد كده، مش زي دكتورة ايفا اللي كانت عايزة تنقذ العالم كله. وبيبان ان جينسن كمان مصاب بالفيروس عن طريق انتقال الفيروس في الهواء زي ما قالت دكتورة ايفا. وقبل ما جينسن ياخد الانزيم بتضربه تريسا على دماغه وبيفقد الوعي وبيقع على الارض، وبتفك توماس عشان يهربوا، لكن جينسن بيقوم وبيضربها، وتوماس بيكون فك نفسه وبيضرب جينسن، فبيضربوا جينسن بالرصاص وبيتصاب توماس، لكن تريسا بتلحقه وبيحاولوا يهربوا من جينسن بسرعة. وبيفضل جينسن يدور عليهم لحد ما بيلاقي تريسا، وبيهدد توماس انه لو ما ظهرش هيقتل تريسا دلوقتي حالا. فبيظهر توماس فجأة وبيرمي حديدة كبيرة على جينسن، لكنه بيتفاداها ومش بتصيبه، بس بتكسر ازاز الأوضة اللي ورا جينسن واللي بيكون فيه مصابين من اللي بيعملوا عليهم تجارب، وبيهجموا على جينسن وبيقتلوه. بيكمل توماس وتريسا الهروب من المبنى، بس بيكون المبنى كله مولع ومش بيكون قدامهم اي طريقة غير السطح. فبيطلعوا على السطح وبيلاقوا جورج وبريندا بالطيارة، بس مش بيقدروا يقربوا للمبنى قوي بسبب النار. فبتنجح تريسا انها تهدف توماس على الطيارة، وقبل ما تريسا تنط على الطيارة المبنى بينهار وبيقع بتريسا وبتموت قدامهم، ومحدش قدر ينقذها ولا يعمل لها حاجة. وبتبعد الطيارة عن المدينة وبيحاولوا ينقذوا توماس من الرصاصة اللي في جسمه، وبيغمى عليه وبيفوق توماس وبيلاقي نفسه في جزيرة وبيكون فيها كل الناس اللي نجوا، وبتكون جزيرة آمنة وبعيدة عن أي خطر زي ما توماس كان بيتمنى إن ده يحصل. وبيدي مينو لتوماس سلسلة وقعت منه قبل ما يغمى عليه، والسلسلة دي سابها نيوت لتوماس قبل ما يموت. فبيفتح توماس القلادة اللي في السلسلة وبيلاقي فيها رسالة كتبها نيوت، وبيقول له فيها انه ما بقاش خايف من الموت، وانه خوفه الاكبر من انه ينسى اصحابه والناس اللي كان بيحبهم. وبيفكروا باول يوم جه فيه للمتاهه والارتباك والخوف اللي كان ظاهر على ملامحه، وبيقول له ان من يوم ما شافه قرر انه هيبقى معاه في اي حاجه يقولها، ومش ندمان على اي حاجه عملها معاه. وفي النهايه بيطلب منه انه يخلي باله من نفسه ومن كل اللي موجودين معاه. ما تنساش تدوس لايك لو الفيلم عجبك.